ديروا البرح للسكروط وين راح دلالي ويحرش ويخبرني. المهم جيت باش والو، باش ندير لكم نعيمه وصاي. بغيت ندير لكم واحد الحاجة جديدة في نعيمه، واللي هي شيله. غادي نخليكم نعيمه، ما ديروش غير اسئله، اش ديروا؟ حكوا لي مواقف محرجه تاعكم صراولكم هكا كي كنتو صغار ولا كي كنتو كبار، مواقف محرجه هكا مليحه، حكوهم لي هنايا وانا نبارطاجيهم معكم ونحكوهم ونمد لكم رايي. هاي باش نبدلوا شوية من الاسئله. تزوجت مور ظهري وطلقت في وجهي. شو هاد الجملة هذه؟ حسيتها لغز. تزوجت مور ظهري وطلقت في وجهي، فمن تكون؟ ولا كيش هكا titre تاع غنية تاع راي، تزوجت مور ظهري وطلقت في وجهي مانيني. انا نبغي كي ديروا عليا وتجوا بصح تحكوا لي. قالت لك خطره كنا طالعين في الدروج تاع ال lycée وحسبالي صاحبتي راهي قدامي، شديت يد حسبالي يدها حتى ظهر ال prof تاع ال maths. نتخيل في الموقف هكا، الشيخ اسمح لي والله حسبتك صاحبتي، خرجت مجهول X. دير يدك في يدي خلينا نوحدوا المقامات. الشيخ هاك والو. خطرة كنا في الحصة تاع ال maths، هي قاعدة نتنمر على الأستاذ، كان برا يدخل قال لي كملي على حبستي، ويا ليتني كنت ترابكم. كملتي؟ قلت له الشيخ شوف شوف شوف، نيفك درساوية قائمة. يقول لي يضحك normal. قال لي باللي jamais نسمح فيك وسمحش. نقولوا له نعيمه؟ فاش نقولوا له اختي؟ انا حسيت روحي دروك ورده ولا كش حاجة. شنقولوا له؟ شنقولوا له؟ يا روح روح بالع الباب موراك. حسيت روحي كاني مبرح ولا اختي انا ما دخلنيش. تقولوا له سمح فيك، انتي مهلوله، انتيا خليتي روحك. والسلام عليكم. قال لي باللي حيدي فترة راحة parce que راه عيان، يغلق compte راه في سمانه ما بين زعما يكون كاش ما صرا هو عراق خفت من الزلازل. عراقي راه صورني يا عطواني صورني يا دا عراقي اختي. وراح تراس اللحية بالمسطره والسوج وانتي قعدي تخمي عليه. هاني نقول لك قالوا لي في ال resto تاع الجامعة ناكلو غير اللحم والمردوم، راني متشوقة للدخ. شكون اللي قال لك اختي؟ شكون اللي وصل لك المعلومة خاطئه؟ بالك ما سمحتيش انا نقولها لك، انتي يردموك، انتي تولي المردوم وياكلوا لك اللحم اللي كي حاسبه بلي تاكليه ولا لا. اختي كي حاسبه كاش مطعم هندي ولا كاش حاجة ولا ولا زبيطي خير لا السوشي. نعيمه بلوكاني من ال faux compte، هي تبلوكا معاه compte ال officiel. هذه معلومة غادي نعطيها لكم في سبيل الله كما يقولوا الاساتذة. قالوا ندير لكم تاع الاساتذة بين قوسين، نفتحوا الاقواس، نفتحوا الاقواس ونقول لكم باللي كي تحلوا compte واحد اخر في الانستغرام كاينه واحد العفسه، انستغرام يعرف باللي ال même utilisateur، ال même الانسان اللي راه شاد التليفون غير هو والاخرين تاعه غير هو، les coordonnées وكل شيء. شي يدير كي يروح هذاك الانسان يبلوكيك واحد اخر، تروحي تسييه تعشي متبلوكيا، يجي يبلوكيك سيداتي، يقول يعطي له الانستغرام option يقول لها بلوكيها وبلوكي كاع les comptes اللي تقدر تحلهم هاد الانسانة، يبلوكيهم تروحي معاهم تيا في الجرة تي شدك. هلا تبغوا تفتشوا، ولا تبغوا تخربوا كاع وتروحوا ديروا لهم compte ومنا كي يبغي يخدع اختي يخدع، كنت حطيه تعزليه بين ربع حيوط. ايما قلدينا ياسمين عز، هذيك ياسمين دل ماشي ياسمين عز اختي، واللي ما يعرفهاش يحوسوا عليها، ما تجوش تقولوا لي شكون هذه اللي كي قلديها القاري. راجلك جوزك ده فرعون بيتك، لازم تاخدي بالك منه، لازم مهما يخدعك او يخونك لازم تبوسي رجليه لانه ده فرعون بيتك، ده فرعونك. الله يحشرك ربي مع فرعون ان شاء الله. دير لهم هكا هذيك شغل رضوى الشربيني في العكس، روحوا حوسوا ليها. نقدروا نزوقوا غرفة إقامة ونردوها غرفة انستغرامة؟ يرجى الرد. رديها غرفة انستغرامة تنوضي تصبح غير ندامة وربع حيوط، تخرجي تعاودي تولي تصيبي غير ربع حيوط زبيط رويط. اكي عارفه اختي ما نقعدش نفهم فيكم هنايا. غرفة انستغرام في داركم ماشي في الاقامة اختي. اقامه عندك نقي شوية شوية وين ما تطيقي قد ما تقعدي وصاي، اني نقولها لك. خطره رحت نشري la crème عند مول الحانوت، قال لي كي دايرين؟ قلت له والله غاية الحمد لله. قال لي la crème كي دايرين شا عندي فيك انت؟ انا كنت ما قلت له وحنا ما تسقسيش علينا الزبائن تاوعك، تخليش روحك في لحظة حرج، ما لازمش حنا ما تسقسيش علينا شو عليك la crème ولا déjà normalement تقوليش كي دايرين، هذا goût هذا كيف كي دايرين، واللي كاين vanille fraise choco créponi، هذه هي متسالي. حكمت واحد السيد قال لي باللي انا حكمني نهضر مع صاحبتي، زعف وبلوكاني. بعثت له صاحبتي باه تحكي معاه وتفهمو، ساعة هي ثاني بلوكاتني. معليش اختي، هما التفاهم صرا في جهه، راه صار التفاهم في جهه. المهم حمدي ربي، معليش، صاحبتك خرجت لك تاع صداقه. راني naviguer صداقه راحت، ça y est داته. ايما شدرتي مور التخرج؟ قتلني ال vide. هادو لما يقولوا لي قتلني ال vide، ما كرهتيش مور التخرج؟ لا، ما كرهتش. راني كل يوم نقول الحمد لله يا ربي اللي كملت. تخيلي هكا نعاود نتفكر ال mémoire، حوجي مزية كملت. كل يوم كل يوم الحمد لله يا ربي اللي كملت. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.